اللي هما ملعب الكبير دار البيضاء 95,000 متفرج، المجمع الرياضي الامير مولاي عبد الله بالرباط 80,000 متفرج، كيف كيف ملعب مراكش وملعب اغادير. لكن différence هنا وين تلعبت؟ مش l'infrastructure ستادات بركه. هاو جاي. بركة. بخلاف logistique. بخلاف المغرب قدمت 24 ستاد تاع entraînement. ايش قلت لك انا؟ 24 ستاد تاع entraînement، c'est du jamais vu حتى في l'Europe راه. سيداتي آنساتي سادتي، سنشاهد في هذه الحلقة تحليلا منطقيا وموضوعيا من معلقي قناة تونسية على حيثيات فوز المغرب بشرف تنظيم كأس أمم إفريقيا 2025. فضلا وليس أمرا، المرجو الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم جديدنا دائما. في ملف تنظيم كاس العالم 2026 في الولايات المتحدة الامريكيه، مكسيك، كندا، وقت عملت ال dossier نتاعها 14 ملعب في ملف تنظيم كاس العالم 2026. لكن في الاخير لما معناها خذات امريكا وكندا ومكسيك الملف نتاع التنظيم، تم حصر الملاعب الى اربعه، اللي هما ملعب الكبير دار البيضاء 95,000 متفرج، المجمع الرياضي الامير مولاي عبد الله بالرباط 80,000 متفرج، كيف كيف ملعب مراكش وملعب اغادير. بالنسبة للجزائر، نرجع لك الموضوع، انت اللي dernièrement كانت نظمت الشان، راه باش نساوش الجزائر ابدعت في تنظيم قلت الشان. تحسنت برشا. عندها اربع ملاعب: نيلسون مانديلا، 19 ماي 56، ميلود هدفي في وهران، والشهيد حملاوي في قسنطينه. لا. 40. سامحني، في 25، سامحني نقص عليك حاتم بالعسل، خاطر راني تناولت ال dossier déjà وعملت فيه enquête. في الكان 25 الجزائر قدمت ستة ملاعب. ستة. ستة لا، نحكي ملاعب. لك على اربع جدد انا لا، دوك. الاربع جدد، اما هي قدمت ستة ملاعب en tout، والمغرب قدمت ستة ملاعب. يقول قائل علاش ستة؟ خاطرهم ستة مجموعات، donc كل مجموعة باش تلعب في عندها ملعب. بلاد وعندها ملعب، c'est-à-dire مجموعة فيها اربع جمعيات، الماتش الاولاني يبدا مع الاربعه، الماتش الثاني يبدا مع السبعه، واضح البرنامج. معقول. به. الماتش لكن الثالث في ال différence نفس الوقت. به، لكن match bien sûr الاخراني في نفس الوقت، لكن différence هنا وين تلعبت؟ مش l'infrastructure ستادات بركه. هاو جاي. بركة. بخلاف logistique. بخلاف المغرب قدمت 24 ستاد تاع entraînement. ايش قلت لك انا؟ 24 ستاد تاع entraînement، c'est du jamais vu حتى في l'Europe راه. معناها 24 ستاد نتاع entraînement، كل جمعية عندها ستادها، ما تقعدش تستنى هي في الجمعية الاخرى باش تخرج ولا وخرج كذا. تمخر. وقدمت زوز ثلاثة ستادات زاد كيف كيف للحكام. donc ونزيدك اكثر من هكا، اللي قالوا حسام، وتله logistique، معناها en plus فهمتني؟ منظومة كاملة. منظومة سياحيه. كاملة معناها. سياحيا المغرب اقوى. حاضر علينا الكل، هو في المغرب Coupe العربي. d'Afrique بتاع النساء عملت حاضر علينا dernièrement. الكل، شوف. وعملت حاضر, ال U حاضر على 21. تونس، حاضر على الجزائر، حاضر على ليبيا، حاضر على موريتانيا، وحاضر حتى على مصر. بالنسبة لنا المغرب توا وما نظمتش من قبل Coupe قلت لك. d'Afrique. لا، المغرب توا واحدة sincèrement برك معناها. فايتتنا، المغرب توا فايتتنا. صحيح. علاش؟ هذا سبب انها تنسحب الجزائر ولا هما ادرى. هو الرئيس هو هم الرئيس أدرى. تعين قبل بجمعه، هو هو تعين أدرى. قبل بجمعه السيد الرئيس، نباركوا له سي صادي، وخذا ال décision هذه نهار ولا نهارين قبل ما يتم الاعلان. لكن احنا اللي سمعناه في les échos نتاع secrétaire général تاع الكاف اللي الاعلان باش يصير نهار 12 اكتوبر. ما نعرفش علاش معناها سارعوا واعلنوا تو، خاطر نهار 12 اكتوبر باش يصير tirage au sort و l'assemblée générale ordinaire وكذا كذا. donc سارعوا وكملوا زاد par la même occasion اعلنوا على 27، خاطر 27 كانت فيها مصر وكان فيها نيجيريا. donc اعلنوا 25 في الجزائر، وتوا officiel ça fait ساعة من زمان. في المغرب 25. اعلنوا مغرب، سامحني، مغرب 25 officiel، تنزانيا، تنزانيا، اوغندا، كينيا. كينيا. اما الحاجة الباهيه 27. دكتور، انا اللي عجبتني هو ال discours اللي قاله رئيس الاتحاد، قال عندنا استراتيجية باش نكملوا نخدموا وباش نحضروا. ما قامش يبكي ويتشكى ويعمل وفكوا لي وعملوا لي ولعبوا لي واحنا هكا واحنا هكا واحنا هكا. قال ايش بيه، مشيت نحضروا روحنا و c'est pas la fin du monde. يا اما هذا ال discours تاع الاتحاد الجديد، اما زيف في زيف. نحكي على جديد أنا. القديم حكى الحكاية دي. إيه، خاطر خرج ما تو السؤال جديد. المطروح في هذا الصراع المعزول ديما يقول لي في يحبه. هذا الصراع الرياضي نقولوا، معناها ديما محلاها كي يكون فما صراع رياضي ما بين زوز دول. نزيه. قاعدة voilà، الصراع الرياضي نزيه. اين نحن من هذا؟ نحن متفرجين نحن. تابع نحن, برا. نحن نتفرج. احنا ما عندناش ستاد ومولودين، احنا رادس. نحن رادس اخر اللحظات، يعني في 90 دقيقة باش بالمزية. نجمنا نخليو يعني بالمزية. الفرق نتاعنا تلعب المسابقات لا، الافريقيه. تلعب les tours préliminaires. préliminaires. المغرب مازلنا في المغرب الجروبات. تنظم كأس الأمم الأفريقية بعد 37 سنة. voilà. آخر نسخة هاي. كانت في 88. رد بالكم الأولاد، راهو حضرت رويحه. chiffre مهم جدا. احنا نظمنا في 2004. شو هما وين وصلوا؟ معناها احنا 20 سنة يا وما ما تنسى 37 لا لا، ما سنة. تنساش حاجة حاتم، اليوم بعد ما نظموا Coupe d'Afrique 88 نساوها الكاف ونساو الكان. ومن 94 يحبوا ينظموا Coupe كاس du monde. العالم. خسروا في 94 contre امريكا. وقتها صارت polémique كبيره. من بعد عاودوا خسروا contre فرنسا، صارت polémique اقل. ومن بعد كان تتذكر حسام، حظوظهم كانت اوفر. لا. 2010. بعد كان تذكر حسام، لا، مع الفيفا l'Afrique du اش قالت؟ Sud. الفيفا قال تو باش نبدا نعمل كل ال tournée كل 4 سنين في قاره. كل 4 سنين في قاره. donc ما قدمتش، خذتها Japon وكوريا. كوريا. 2006 جات l'Europe، خذتها ألمانيا. المانيا. donc mais 2010 خذتها l'Afrique du Sud. 2010 زاد قدمت dossier ال Maroc. South Africa خذتها. South Africa. هي bon، ما لامور مادام اخرى. حاتم ثم تقدم في لوبيات. dossier ال Coupe du monde. C'est que حاضرة. تقدم dossier، c'est que حاضر. لما تقدم في dossier Coupe du معناها monde كان مش راهو. حاضر 100%، اما déjà عامل راك pas كبيره، قاعد تحضر وقاعد تخدم. هي راهو من ال Coupe du monde des clubs اللي عملتها الرجاء مرتين ورا بعض. وقتها قرار من الملك اللي استراتيجيه. استراتيجية كامله، ابني الملاعب. راهو نتذكر انا ماتش راهو الرجاء الاولاني Coupe du monde des clubs، وقت صبت الشتاء وال terrain ما مشاش، راهو عمل الحمله، راهو اللي المسؤول راهو حطه في الحبس. مش قالوا يجي نحاسبك، قالوا ما انا نحط في الاف المليارات، نحب راهو infrastructure. En bonne et due forme. شنو نرجع شو نقول؟ سياسة دوله. دولة يلزم من الفوق، راهو مش اتحاد ولا وزارة ولا والله stade l'Étoile 3 سنين هاو زيد مليار نقص مليار، ستاد صفاقس هاو باش نعمل وخلطت وما خلطتش وقد لي ال gazon وقد لي من الصحفيين. هذا ملك دولة. قالت قداش يلزمك؟ 500 ألف مليار. يلزمك أهوما. هي فما حاجة اخرى العباد ناسينها، اللي كونه هذه الكان هذه 25 كانت تاع غينيا، وعلى اثر les inspections اللي عملوهم الكاف عمناول في اوت ولا جويليا، في جويليا ولا اوت الفارط، لقاو غينيا بعيدة على الخزمه خاطر عندها مشاكل اقتصادية هو وسياسية عندها ملعب وكذا. حاتم، عندها donc ملعب طنجه اللي هو قالوا شكون يحب يتقدم؟ معناها هما حاضرين معناها الجماعه. ننساو احنا باش ننظموا مرة اخرى. لا لا، احنا الملعب نتاعنا نتاع المنزه يحضر في نوفمبر 2024. مدة الاشغال 900 يوم، تربح فيهم تبني فيها ثلاثة استادات. صديقي راه اوغندا 24. صديقي، اوغندا، تنزانيا، كينيا 2027. اوغندا، تنزانيا، كينيا. كل واحد يعطي زوج استادات راهو الحكايه. اي، معناها في الاخر احنا احنا عندنا زوج استادات. لا لا، ما معناش عندنا ملعب، نحن on l'a épuisé. احنا وقت يعني حتى الصيانة نتاعو. بن جنات نظمنا في Coupe d'Afrique، معناها بن جنات، رادس، سوسة، صفاقس، المنزه، خمسة استادات احنا وقتها في 2004 وكانوا في اباح ولا ان شاء الله تتعاون. ولا وصارت لنا اشكالية وقت اللي صارت مباراة يظل بين المغرب المغرب والجزائر. والجزائر، ما في استيعاب. صفاقس. في صفاقس. استاد صغير. استاد صغير. معقول برشا. يلا ما دام نحكيو على طاقة الاستيعاب والملاعب، باش عداو موضوع مهم جدا في تونس، les abonnés، ال nombre نتاع.